في 2 مارس 1895 في المكان اللي أنا فيه، في البارك اللي أنا فيه ده، توفى عزيز قوم ذل وهو بيحلم إنه يرجع لمصر، الخديوي إسماعيل. المكان اللي أنا فيه ده اسمه إمير جان بارك. إمير جان اللي هو أساساً كان أمير فارسي، إمير جون هان، اللي السلطان مراد الرابع أعتقد راح حاصر القلعة بتاعته أو المدينة بتاعته، والراجل إمير ده استسلم وجه هنا، فالسلطان مراد راح مديله البارك ده، وبعد كده اشتراه الخديوي إسماعيل في 1865 ب 3 مليون استرليني و300 ألف حاجة زي كده، وبنى فيه القصر بتاعه. وبنى فيه 3 تكشاك، كشك بامبا وكشك أصفر وكشك أبيض، بيسموه كشك بياض. ال3 تكشاك دول كانوا للصيد، استراحة للضيوف والكلام ده كله. القصر مش موجود، بس ال3 تكشاك دول لسه موجودين. بيفكركوش بحاجة المنظر ده؟ حديقة الحيوان. الكشك الأصفر، اليالو كشك، زي ما انتوا شايفين اهو، كله خشب ومعمول بالأصفر. والمنظر، بصوا المنظر عامل ازاي، المنظر تحفة تحفة. يعني بص على البوسفور، عامة ال3 تكشاك يعني بص على البوسفور، بس بصوا المنظر عامل ازاي، ومقلوب زي ما انتوا شايفين دلوقتي، معمول كافيتيريا ومطعم والكلام ده كله. بس ده اللي بناه الخديوي اسماعيل. طبعا ورثة الخديوي اسماعيل باعوه 1930 حاجة زي كده يعني، وبلدية اسطنبول خدته من الشخص اللي كان اشتراه، كان تاجر سلاح او حاجة زي كده، او هو اهداه للبلدية. الخديوي اسماعيل عاش هنا 16 سنة على حسب ما قالوا لي. ده كشك بياض او الكشك الابيض. هنخش نبص، ده الباب القديم اكيد، او البواقي بتاعت الباب القديم، وده الكشك. يعني حاجة سيمبل خالص يعني. كشك بياض او الكشك الابيض. بصوا بقى المنظر اللي بص عليه الكشك ده، المنظر اهو على البوسفور على طول. يعني دي اعلى تبة في هسميها الغابة او الحديقة الكبيرة دي اعلى تبة فيها كشف البوسفور كله. ده انا مشيت مشي في البارك ده يعني بارك كبير قوي. الكشك البامبي اهو، طبعا خشب برضه، ومعمول مطعم برضه او كافيتيريا، بس هو مقفول حاليا. كشك البامبا اللي بناه الخديوي اسماعيل. والله لذيذ جدا وما فيهوش اي حاجه. الله، لذيذ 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 قوي اهو. ده المنظر بتاع الكشك البامبا. الخديوي اسماعيل عاش في المنفى بتاعه هنا 16 سنه. 16 سنه في الحكم، 16 سنه في المنفى. ابتداهم في نابولي، وبعدين قرر انه يجي هنا. قرر انه يجي هنا عشان يبقى جنب الباب العالي، يمكن يرأفوا بيه ويرجعوه مصر، او هم قرروا انهم يجيبوه هنا عشان يبقى تحت عينهم خوفا من شعبيته الطاغية، الله اعلم. بس هو قعد ال16 سنة دول بيحلم انه يرجع مصر، بس للأسف محدش لباله طلبه، ورجع الخديوي اسماعيل مصر فعلا، بس رجع على مقبرته. ده المنظر من البوسفور. الناحية التانية دي آسيا، احنا هنا واقفين في أوروبا. شايفين البرج اللي هنا ده قصر الخديوي عباس حلمي. الناحية دي بقى قصر سعيد حليم. سعيد حليم اللي هو قصر شامبليون، في شارع شامبليون بتاعه. نلف كده يمين تلاقي هناك القنصلية المصرية والقصر بتاع الوالدة باشا اللي هو الخديوي عباس حلمي. من البرج يبص هنا يشوف المركب بتاعت المحروسة موجودة، يعني أمه موجودة في البيت. ورايا هنا قصر الخديوي إسماعيل. كل دي قصور وأماكن بتحكي تاريخ وبتحكي حكاوي عن مصر. والله في كل حتة بروحها صدق اللي قال: على كل أرض تركنا علامة، قلاعا من النور تحمي الكرامة. واحنا كرامتنا طول عمرها محمية عشان تاريخنا في كل مكان. صباح الفل.